وده اللي هنحاول نعمله النهاردة مع قانون الجذب واللي هنتكلم عنه بعيدا عن لعنة المشككين وسحر المشعوذين. يا صباح الفل. كان في جزيرة من الجزر القديمة صحيوا أهلها الصبح لقوا جسم غريب ماشي على سطح المية. أهل الجزيرة كلهم اتجمعوا وكانوا مستغربين جدا، أصل عمرهم ما شافوا منظر زي ده. وبعد ما انبهارهم خلص بدأوا يفكروا إيه يا ترى الجسم الغريب ده. وهنا أهل الجزيرة اتقسموا نصين. رأي قال إن الجسم الغريب ده ما ينفعش نقرب له أو نلمسه خالص لأنه ممكن يكون لعنة ولو لمسناها تصيب الجزيرة كلها. أما النص التاني من أهل الجزيرة فكان شايف إن الجسم الغريب ده ليه قوة سحرية جبارة وإنه جه الجزيرة هنا علشان يساعدها وينقذها وإننا لازم نستفاد من سحره. لكن في الحقيقة الجسم الغريب ده كان عبارة عن مركب، ولأن أهل الجزيرة أول مرة يشوفوا المركب بدأوا يعملوا زي ما معظم أهل البشر بيعملوا لما بيشوفوا حاجة جديدة بالنسبة لهم وأول مرة يكتشفوها، يا إما بينتقدوها بيخافوا منها أو بيدوها أكبر من حجمها وينسبوها لظواهر فوق الطبيعة. وبين دول ودول فئة صغيرة من البشر بتفهم الصح وبالتالي بتستفاد صح. وده اللي هنحاول نعمله النهاردة مع قانون الجذب واللي هنتكلم عنه بعيدا عن لعنة المشككين وسحر المشعوذين. أنا نادي ودي حلقة جديدة من فكرة الصبح. قبل 2006 لما كان حد بيتكلم عن قانون الجذب ما كانش الموضوع بيتاخد باهتمام كبير، لغاية ما جت رواندا بايرن وعملت فيلم وثائقي عن قانون الجذب وسمته السر. رواندا كانت شاطرة جدا في تسويق السر لدرجة انه عمل ضجة كبيرة في العالم كله، ومن وقتها بدأت ناس كتير تتكلم عن السر او عن قانون الجذب سواء كانت فاهماه او ما كانتش فاهماه. وبالتالي حصل زي ما اهل الجزيره عملوا مع المركب كده بالظبط، مجموعه انتقدته واعتبرته كفر وناس تانية عظمت فيه واعتبرته قوه سحريه كبيره. لكنه في الحقيقه هو قانون لو فهمته صح وطبقته هتستفاد بامكانيات عقلك الكبيره اللي ربنا اداها لك، زيه زي قانون الجاذبيه اللي لما فهمناه قدرنا نخترع الطيارات ونطلع الفضاء، زي قانون الطفو برضه اللي بفهمنا بيه قدرنا نمشي على الميه بمراكب وسفن عملاقه. ولانه قانون فهو ما بيتغيرش وشغال على طول سواء احنا فاهمينه او مش فاهمينه. زي بالظبط لو واحد مش فاهم قانون الجاذبيه وطلع فوق مبنى عالي وقرر انه يمشي على الهواء، في الحاله دي هيقع اكيد لان القانون هيشتغل مع اللي فاهمه او مش فاهمه. طيب قانون الجذب ده بيقول ايه؟ ببساطة كده ومن غير تعقيد، فقانون الجذب بيقول إن حياتنا دلوقتي ووضعنا الحالي هو نتيجة لأفكارنا ومعتقداتنا في الماضي، وإن الأفكار والمعتقدات دي بتجذب الأشياء الشبيهة ليها. يعني لو فكرنا في أفكار وأشياء سلبية هيحصل لنا مواقف سلبية في الآخر هينتج عنها نتيجة سلبية، ولو إيجابية فالمواقف هتبقى إيجابية وبالتالي النتائج هتبقى إيجابية. وعلشان أوضح الموضوع أكتر هديلك مثال بيحصل معانا كلنا تقريبا. لما بيكون عندنا ميعاد مهم ومش عاوزين نتأخر وفجأة نلاقي حاجات غريبة بتحصل وتفضل تعطلنا لغاية ما فعلا نتأخر، وبحسب قانون الجذب فإني ركزت على فكرة إني مش عاوز أتأخر، ولأن العقل الباطن مش بيفهم صيغة النفي فالتركيز بالنسبة له كان على التأخير، وبالتالي جذب ليا مواقف اتسببت في النهاية بإن أتأخر فعلا. ده مثال صغير على قانون الجذب في موقف سريع، لكن دلوقتي هديلك مثال تاني عليه بصورة أعمق شوية. كل واحد فينا تقريبا عنده واحد في حياته زي عم ضياء اللي في المسلسل، واللي كانت شخصية بتجسد المعاناة في أوضح صورها. شخص هتلاقيه بيشتكي من كل حاجة، الظروف والغلاء والوضع الحالي وتفاصيل كتير قوي بيشتكي منها طول اليوم. لو ركزت مع الشخص ده هتلاقي ان الواقع بتاعه انعكاس لافكاره ومعتقداته واللي بيطلعها في صيغة شكاوي. فبحسب قانون الجذب هنا في ان الشخص ده عنده افكار ومعتقدات بتقول ان الوضع دايما هيكون من الاسوأ للاسوأ وان الظروف هتبقى صعبة دايما، فالافكار والمعتقدات دي بتجذب ليه احداث فعلا بتوصل نتيجتها لمعاناة في حياته. فالفكرة هنا في قانون الجذب إن لو أفكارك ومعتقداتك سلبية هتجذب ليك نتائج سلبية، لكن لو أفكارك ومعتقداتك إيجابية هتجذب ليك نتائج إيجابية. هل معنى كده إن لو فكرت في هدفي دلوقتي بطريقة إيجابية هقدر أوصل ليه من غير ما أعمل أي حاجة تاني؟ والإجابة على السؤال دي هقولك لأ طبعا، لأن الموضوع مش كده، ودي صورة ذهنية متاخدة غلط عن قانون الجذب. فهو مش مجرد أحلام يقظة أحلم بيها بفلوس تنزل لي من السقف، لكنه ليه طريقة تقدر تطبق بيها القانون وتوصل بيه لنتائج مهمة في حياتك. وده هنا ياخدنا لسؤال الحلقة المهم جدا، وهو إزاي أطبق قانون الجذب بطريقة صحيحة. وعلشان الإجابة تكون واضحة هقولك على 3 خطوات تعملهم علشان تطبق قانون الجذب. أول خطوة هي إن أكون محدد وعندي هدف واضح، وعلشان أتأكد إن هدفي واضح أشوف هل هقدر أتخيله بوضوح
في عقلي ولا لأ؟ هقدر أتخيله بكل تفاصيله ولا لأ؟ يعني لو قدرت تتخيل نفسك وأنت بتحقق الهدف بصورة واضحة يبقى كده أنت تمام، وهتحتاج بس إنك تعمل التمرين ده كل يوم وتتخيل نفسك وأنت بتحقق الهدف، وتحاول تحس بالمشاعر اللي هتحسها لو أنت حققت الهدف ده. ودي الخطوة الأولى اللي الناس بس عارفينها عن قانون الجذب، إن هما مجرد ما يتخيلوا الحاجة هتتحقق لهم. طيب هل موضوع الخيال ده كفاية؟ أكيد لأ، وده هياخدنا للخطوة التانية وهي أهم خطوة تقريبا، والخطوة دي اسمها Ask Believe Receive. اطلب، أؤمن، استقبل. يعني في الخطوة دي هتطلب من ربنا وهتكون مؤمن إنه هيستجيب لطلبك، وبالتالي تبدأ تتعامل على إن طلبك ده اتحقق. ودي بقى نقطة محورية وهي موضوع الإيمان. يعني مثلا العلم شعاره بيقول أرني وسوف أؤمن، لكن الإيمان بيقول أؤمن وسوف أريك. فلازم تؤمن الأول إن هدفك اتحقق علشان يتحقق. وأكتر حاجة بتخلينا مش مؤمنين أو مصدقين إن هدفنا هيتحقق هي المعوقات. علشان كده لازم تعمل تمرين تحطيم المعوقات، والتمرين ده تقعد فيه مع نفسك وتحدد ايه المعوقات اللي منعاك او اللي هتمنعك من تحقيق هدفك واحلامك. وبعد كده تبتدي تسأل نفسك سؤال مهم جدا: هو ربنا ما يقدرش يشيل كل المعوقات دي؟ اكيد هيقدر. وكل ما يجي في عقلك فكرة تقولك مش هتقدر، رد عليها بفكرة تانية وقول لها ربنا هيقدر. ودلوقتي نروح للخطوة الثالثة في تطبيق قانون الجذب، وهي خطوة العمل. وفي المرحلة دي هتبدأ تجذب ليك أفكار ومواقف هتساعدك في تحقيق هدفك. يعني مثلا لو هدفك إنك تشتغل في شركة كبيرة، هتلاقي إعلان ظهر قدامك لفرصة توظيف، أو هتتعرف على شخص جديد يديلك فكرة إزاي تشتغل في شركة كبيرة من الشركات دي، وهكذا الموضوع بيمشي. وبالتالي فالمطلوب منك في المرحلة دي إنك تشتغل على تطبيق الأفكار واستغلال المواقف اللي جذبتها بسبب أفكارك الإيجابية عن هدفك وإيمانك بتحقيقه. وخليك عارف إن بالرغم من إن الإيمان والأفكار ليهم الدور الكبير في تطبيق قانون الجذب، إلا إنهم من غير العمل والاجتهاد مش هيكونوا كافيين أبدا لتطبيق القانون. ودول كانوا أبسط 3 خطوات لتطبيق قانون الجذب بطريقة صحيحة. ودلوقتي هقولك على نصايح تساعدك أكتر في زيادة فعالية قانون الجذب. أول نصيحة هقولها لك لما تيجي تطبق قانون الجذب: ما تحاولش تسأل نفسك أسئلة من نوع إزاي ممكن يحصل، وخليك عارف إن إزاي دي مش بتاعتك. كل اللي عليك بس إنك تشوف النتيجة وتكون عارف ومؤمن إن ربنا هيحط لك الأسباب والمواقف والأشخاص في طريقك علشان توصل لهدفك. لأن الأسئلة من نوع إزاي بتفتح علينا باب التشكيك، وبالتالي بتحط قدامنا معوقات. احنا عاوزين نشيل الأفكار دي من دماغنا خالص. وافتكر دايما إنك لما بتشتري دواء من الصيدلية علشان أعراض البرد مثلا، انت بتاخد الدواء من غير ما تسأل نفسك إزاي بيشتغل، وفي نفس الوقت بتكون مؤمن إنه هو هيشتغل ويخففك. فمعقول هتثق في الدواء للدرجة دي وهتيجي عند ربنا وتسأله إزاي؟ النصيحة التانية بقى وهي الشكر والامتنان، ودي لوحدها كفيلة إنها تغير حياتك تماما. لو ركزت كده على نفسك هتلاقي مليون حاجة تشكر ربنا عليها كل يوم. اشكره على كل لحظة جديدة في حياتك، اشكره على الأكسجين اللي بتتنفسه، الشمس اللي بتدفي الأرض، أسرتك، أصدقائك، شغلك وأكلك وشربك. وإحنا لو قعدنا من هنا لبكرة نعد في النعم مش هنخلص. الشكر بيخليك تحس بالنعم اللي انت فيها، وبالتالي وبحسب قانون الجذب الحالة دي هتخليك تجذب ليك مزيد من النعم في حياتك. كمان لما بتشكر بتحس بمشاعر إيجابية، وبالتالي القانون بيقول الإيجابية هتجذب الإيجابية، وهكذا. اوعى تعدي يوم من غير ما تشكر. النصيحة الثالثة وهي احذر من التعلق. واللي اقصده هنا انك ما تبقاش مثلا هدفك انك تسافر بره وبالتالي مركز عليه تركيز لدرجة التعلق، اللي هو حاسس انك لو ما سافرتش بره هيجرالك حاجة، او موقف حياتك كلها على الفكرة دي. لان تركيزك هنا في عمقه هيتحول من التركيز على السفر للتركيز على الحرمان من السفر، والنتيجة هتكون المزيد من الحرمان. فلما تيجي تركز على شيء أو هدف أنت عاوزه، قول لنفسك دايما أنا أكبر من الهدف، جه أو ما جاش أنا هكون كويس، حياتي مش هتقف عليه، بحيث تمنع نفسك من التركيز على مشاعر الحرمان والتعلق. خلصت النصايح وجه الوقت اللي أكلمك فيه عن شخصيتين حولوا حياتهم من الولا حاجة تقريبا للغنى والشهرة والتأثير الكبير جدا.
اوبرا وينفري اتولدت في قرية من أفقر قرى أمريكا في وقت من أصعب الأوقات في تاريخ أصحاب البشرة السمراء اللي كانوا بيتعاملوا بعنصرية ملهاش مثيل. اوبرا كانت بنت لإحدى الخادمات، وكان كل آمال جدتها إن البنت دي لما تكبر تلاقي أسرة من أصحاب البشرة البيضاء علشان تشتغل عندهم كخادمة. دلوقتي أوبرا واحدة من أشهر الوجوه الإعلامية في أمريكا، وبتمتلك مؤسسة بيشتغل فيها المئات إن ما كانش الآلاف من أصحاب البشرة البيضاء. أوبرا في أكتر من مناسبة أكدت على إن قانون الجذب كان ليه الدور الكبير في عمل التحول الرهيب ده في حياتها. ستيف هارفي واحد من أشهر مقدمي برامج الكوميديا في العالم، كان في فترة من فترات حياته مشرد ما عندوش بيت، بيعيش بس في عربيته، وكان في الفترة دي بيعاني علشان يلاقي فلوس تكفي أكله. ستيف بيقول إن سبب التغيير الكبير ده في حياته هو تطبيقه لقانون الجذب، وإن دايما معاه نسخة من كتاب السر في شنطته اللي بيتحرك بيها دايما. انت كمان مهما كان حالك دلوقتي وايا كانت درجة صعوبة ظروفك، خليك عارف انك تقدر تغير الحال ده لما تغير معتقداتك وافكارك وتكون مؤمن ومصدق فعلا ان التغيير للافضل ممكن ومتاح لكل الناس. قوم دلوقتي وتخيل حياتك الجديدة ممكن يكون شكلها عامل ازاي. لو جه في بالك اسئلة من نوع ازاي، رد عليها بأجوبة من نوع ربنا يقدر. وما تنساش تسلح نفسك بسلاح الشكر، وكل يوم عد النعم اللي في حياتك واشكر ربنا عليها. وافتكر شعارنا دايما اللي بيقول اليوم أفضل من الأمس وغدا سيكون الأفضل. أخيرا شاركني رأيك وأفكارك عن قانون الجذب في التعليقات، وما تنساش تدوس لايك للحلقة وتشاركها مع أصحابك. ولو لسه ما انضمتش لعيلة فكرة الصبح، انضم لينا دلوقتي واشترك في القناة وفعل الجرس علشان في أفكار كتير جاية ممكن تغير حياتك. صباحك فل واشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.